اهلا بيكم في مطبخ فراولة. النهارده راجعين مع بعض لريحة الزمن الجميل لذكريات البيوت الريفية اللي كانت عامرة بالخير والبركة. النهارده هنعمل الفطير المشلتت الفلاحي الاصلي اللي بيتعجن بالبركة ويتفرد بايد ستات جدعان، وريحته بالسمنة البلدي تجيب اخر الشارع. هعمله بدون اي افتكاسات، دقيق ومية وسمنة بلدي، وهنشوف ازاي هتطلع فطيرة مورقة كده ودايبة. ولو كنت اول مره تعمليه ما تخافيش، هشرح لك كل تفصيله. يلا نشمر ونبدا. بس اذا كنت اول مره تشوفيني، اشتركي في القناه وفعلي الجرس علشان توصلك كل اشعاراتنا وفيديوهاتنا الجديده. معانا كيلو من الدقيق، واهم حاجه في الدقيق ده ان يكون البروتين نسبه 10 جرام. زي ما انت شايفه كده، بروتين من 10 ل 11 جرام، يا 10 يا 11 جرام. طبعا الدقيق متعدد الاستخدامات عادي جدا. هنستخدم لكيلو الدقيق 3 كوبايات ونص من الميه، 3 كوبايات ونص من الميه لنوع الدقيق اللي انا مستخدماه، وعلى حسب نوع الدقيق اللي انت بتستخدميه برضو من 3 كوبايات ل 4 كوبايات على حسب ما هياخد ميه منك. هنبدأ نعجن زي ما احنا شايفين كده، ونحاول نلم الميه كلها في العجين. وعايزه اقولك، لو عايزه تاخدي افضل نتيجه للفطير اخدميه كويس جدا في العجن. يعني هنعجنه حلو جدا جدا، لان كل ما تتعجن كويس كل ما العجينه هتتفرد معانا بسهوله جدا وتبقى طريه. هنوصل لمرحله ان هو محتاج شويه ميه تاني، فانا هكمل باقي كميه الميه اللي معايا اللي هي 3 كوبايات ونص زي ما قلنا. هنكملهم ونكمل عجن شويه شويه لغايه ما اوصل للنتيجه اللي انا عايزاها او النتيجه اللي انا محتاجاها. شايفين انا كده حطيت كل كميه الميه اللي معايا، وهشوف اذا كان محتاج تاني ولا لا. هنا بقى خلصت كل العجين، عجن كويس، لكن انا محتاجه ان انا لسه بتلزق العجينه. فانا علشان انضف ايدي من العجينه طلعتها بمسحه زيت او نقطتين زيت. دلوقتي العجينه بقت جاهزه معايا ان انا اريحها. شايفين طريه جدا، هش جدا، وجميله، ملمسها حلو جدا لانه اتعجنت كويس واتخدمت كويس. هبدا بقى ان انا اقطعها كور. الكيلو هيطلع معايا تقريبا 5 6 كور. هنزل كل كورة في السمن زي ما احنا شايفين واحطها على جنب. اتخدمت كويس جدا في العجن. اهم حاجة يا جماعة، دي اساس الفطير، يتعجن كويس ويرتاح مدة كافية علشان يقدر يتفرد فردة حلوة. زي ما احنا شايفين كده بنزل كل قطعة او كل كورة في السمن علشان وشها ما يشققش وانا بريحها. بجد طريقته سهلة جدا جدا، وهتعمليه حتى لو لأول مرة تعمليه هتعمليه بكل سهولة. بس التزمي بكل الخطوات اللي بنقولها في الفيديو. هيطلع معاكي مورق وجميل وطري من جوه جدا ودايب، ومن بره مقرمش. هنا بقى خلصنا كل الكمية، ولازم نغطيه ونسيبه يرتاح من ساعة لساعتين، مش أقل من ساعة، علشان ناخد أفضل نتيجة منه في الفرد. ومعانا كمان السمن بتاعنا، ولما نقول فطير يعني سمنة بلدي. انا هنا عملت نص سمنة بلدي ونص زبدة، وانت برضو براحتك جدا، يعني ممكن تعملي نص سمن ونص زيت زي ما تحبي خالص. هنا بقى بعد ما ارتاحت العجينة كويس جدا، اقل حاجة طبعا زي ما قلنا ساعة، بنبدأ في اهم وامتع مرحلة بقى، مرحلة الفرد. بنجهز السطح اللي هنشتغل عليه وندهنه كويس جدا بالسمن او الزيت، وبنبدأ ناخد كورة كورة وبنفردها زي ما احنا شايفين كده من جوه لبره. في المرحلة دي بقى هتتفرد معانا بسهولة جدا. بس لو حسيت ان العجينة ناشفة او بتشد معاكي شوية، لا سيبيها شوية تاني ترتاح 10 دقايق ربع ساعة علشان ترتاح تاني وتتمدد معاكي بسهولة او تتفرد معاكي بسهولة. هنقعد نفرد فيها طبعا من جوه لبره من جوه لبره لغاية ما تبقى النتيجة اللي احنا محتاجينها انها توصل لمرحلة انها تبقى شفافة زي الورق كده. كل ما خفت او بقت رقيقة وشفافة، هتدي معانا نتيجة احسن وتوريقة احسن. انا بعد ما فردتها خالص بالنشابة هبدأ برضو اوسع كمان لبره تاني بايديا. في كل خطوة بقى بنعملها بنضيف شوية سمن بايدينا. كل خطوة كل تطبيقة للعجينة بتاعتي بحط لازم ما بين الطبقات سمنة علشان ما تلزقش وعلشان تورق حلو معانا. وهنا زي ما احنا شايفين بشد فيها لبره، بهويها، اسمها بهويها شوية كده، يعني زي ما انتوا شايفين كده بايديا بهوي فيها لغايه ما تتمط معايا لاقصى درجه. شايفين هي بقت سمكها خفيف جدا وشفاف، يعني ده مش واضح في الكاميرا لكن في الطبيعه هو شفاف جدا. دي المرحله المطلوبه من السمك بتاع العجينه. بحط طبعا زي ما قلت كل شويه في سمن علشان ما تورق معانا وتبقى طبقات
كتيرة معانا. هبدأ اطبقها زي ما احنا شايفين كده. لو اتقطعت حتة صغيرة حتتين مفيش مشكلة خالص، احنا بنكمل عادي. اهم حاجة ان العجينة تكون رقيقة وشفافة وخفيفة خالص زي ما احنا شايفين. انا هنا بطبقها علشان هي كبيرة، هحطها لوحدها في صينية لوحدها، اخليها كده على جنب واحطها في الصينية. مش هفردها دلوقتي من الصينية، يعني انا هخليها في الصينية مش هفردها، هخليها ترتاح كمان. هنا بقى بعمل واحدة تاني كبيرة عبارة عن 3 طبقات. بفرد الطبقة الأولانية زي ما احنا شايفين. لو ما عندكيش مكان زي مكان واسع، ممكن تعمليه على الرخامة بتاعة المطبخ عادي جدا في مكان صغير. ان احنا نعمل واحدة ونوسعها خالص وبعدين هنطبقها ونحطها في واحدة تاني اكبر، وهكذا. بعمل 3 طبقات بتطلع لي فطيرة كبيرة، بحطها في صينية لوحدها كبيرة. لكن الاولانية عملتها كبيرة بس يعني عشان المكان واسع وفي مكان متاح، عملتها مرة واحدة بس وطبقتها مرة واحدة. لكن انت لو ما عندكيش زي ما بقول ان مساحة كبيرة، هنعمل الصغير، الرقات الصغيرة دي زي ما احنا شايفين. لو ما عنديش مكان كبير، دي رق صغير او طبقة صغيرة. لو اتقطعت زي ما انت شايفة كده مفيش اي مشكلة خالص، وارد ده يحصل اي وقت، مفيش مشكلة. هبدأ بقى احط شوية سمنة عليها واطبقها زي ما احنا شايفين كده. هطبقها زي الجواب، زي الظرف كده، وهسيبها على جنب واعمل واحدة كمان نفس الفكرة بكورة صغيرة وهعجنها. هفردها وبعدين احط في قلبها اللي انا عملتها. شايفين انا بوريكم الطريقة ان انا بفردها بايديا من غير نشابة. لو انت برضو ما عندكيش نشابة مفيش اي مشكلة خالص، بنكمل عادي، مفيش حاجة هتمنعنا ان احنا نبقى محترفين في الفطير. مفيش نشابة، هفرد بايدي زي ما انت شايفة كده من جوه لبره، من جوه لبره لغاية ما رقها خالص. طبعا الرقات بتاعت زي ما قلت الرقات دي بتاعت الصينية دي صغيرة. بحط، شايفين حطيت اللي انا عملتها جوه ودهنت سمن تاني، وهكذا. احط بقى الطبقة التالتة واحط الاتنين دول جواها. الطبقة التالتة برضو بفردها بايديا من غير اي نشابة. ودي الطبقة الاخيرة للفطيرة الكبيرة اللي انا عاملاها دي. انا بفردها كده علشان احط الاتنين التانيين جواها وخلاص كده. هي الفطيرة الكبيرة خلصت. بدهن سمن، اي خطوة زي ما قلت بسمن. بحط الاتنين جواها هم اللي احنا عملناهم، وهطبقها برضو كل شوية زي ما شايفين كده بسمن. هحطها بقى في الصينية ترتاح برضو. مفيش 10 دقايق بس بتريح علشان لما افردها وشها ما يتقطعش مني. شايفين هي ريحت 10 دقايق. وانا هنا بوسعها من جوه لبره برضو نفس الكلام، من جوه لبره. بحاول ما اقطعهاش، الوش ما يتقطعش مني علشان ما يبقاش شكله مش حلو. شايفين العجينة عاملة زي الملبن في ايديا، بجد زي الملبن او السلايم كده في ايديا. بحاول اسويها كويس، ولو عندك قشطة بقى بلدي على الوش هتبقى رائعة. هنا بقى هنسويها في الفرن على رف اوسط، على درجة حرارة 220، وهنكون مسخنين الفرن جامد جدا قبلها ب10 دقايق. بندخل الفطير بتاعنا من 10 دقايق ل15 دقيقة، وممكن تلت ساعة لو كبيرة على حسب الفرن بتاعك، لغاية ما الوش يحمر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. النتيجة زي ما انتوا شايفين رائعة، اللون ذهبي جميل، وزي ما شايفين الفطير رائع، طالع معانا مورق، احلى بكتير بكتير من الجاهز. ريحته شهية جدا وطعمه حاجة كده من ريحة زمان. لو وصلتوا معايا لحد هنا يبقى انتوا من الناس الحلوة اللي بتشجعني وبتحب الاكل البيتي الاصيل. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وتشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل اشعارات بفيديوهاتنا الجديدة من مطبخ فراولة. بستنى رأيكم في التعليقات، اتمنى تجربوه واشجعكم جدا تجربوه. اشوفكم في وصفة جديدة احلى واحلى في مطبخ فراولة. شكرا ليكم ولمتابعتكم.